صلى على سيدنا النبي. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر. صلى على الحبيب. نعم يا سيدنا. نعم. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. اللهم صل على سيدنا النبي. عليك يا شيخ محمد. نعم يا أبا الخير. قل إنما أنا بشر اللهم صل عليه. اللهم صل عليك يا سيدنا النبي. قل سيدنا النبي. الله صل على الحبيب. اللهم صل على سيدنا الرسول. صل على سيدنا النبي. نعم يا مولانا. بسم الله ما شاء الله. يا حضرة النبي. الله قل إنما بشر صل عليه. هتجيب شوية. هتجيب شوية. قل إنما بشر مثلكم يوحى سيدنا النبي. اللهم صل على الحبيب. يا جمال سيدنا النبي. سيدنا والنبي. قل انما انا بشر مثلكم. حضرة النبي. صل على حضرة النبي. حبيبي يا مولانا. نعم يا ابو الخير سيدنا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. صل على حضرة النبي. يا مولانا السلام جاي لك لحد عزك. بسم الله الرحمن الرحيم.
اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي ذكر رحمة ربك عبده اللهم صل على سيدنا النبي عليك. تعاليك يا سيدنا. صلوا على الحبيب. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. الناس بيقول ايه هنا يا سيدنا؟ صلوا على الحبيب. نادى ربه نداء خفيا. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. اللهم صل على سيدنا النبي عليك يا عم الشيخ محمد. الله يفتح عليك. صل على الحبيب. وانا معايا دي بقى. صل على حضرة النبي. نعم يا مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمعها صمت البسمله يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ارحم الراحمين ارحمنا يا رب. بسم الله الرحمن الله اكبر عليك. نعم يا قرآن. الله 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 عليه وعلى سيدنا محمد افضل الصلاة وازكى السلام. نعم يا مولانا. الله اكبر. صل على الحبيب. نعم يا سيدنا ابو الخير. بحسن ابراهيم الدسوقي يا عم. نعم يا مولانا. قالوا ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. على الراش. الله اكبر. ولم أكن بدعائك شقيا. نعم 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 نعم. قال رب
صل على سيدنا النبي. نعم يا عم الشيخ محمد. اللهم صل على الحبيب. نعم يا سيدنا ابو الخير. بسم الله ما شاء الله. وقراءة تاني بقى. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا إذ نادى ربه نداء خفيا. نعم يا سيدنا نعم. اللهم صل على سيدنا النبي. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. نعم يا سيدنا ابو الخير. نعم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. نادى ربه نداء خفيا. يا سيدنا اللهم صل على النبي عليك يا سيدي محمد. الله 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 الله. نعم يا مولانا. رد علينا يا رب. وإني خفت الموالي يرثني ويرث من آل يعقوب صلوا على سيدنا النبي.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام. بالله عليك كمان، بالله عليك كمان توصل الحاجات بصلاة على حضرة النبي سيدنا. عليك الله الله الله. يا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا. نعم نعم عليهم سيدنا النبي عليك. اللهم صل على سيدنا النبي عليك يا عم الشيخ محمد. عليه وعلى سيدنا محمد افضل الصلاه وازكى السلام. نعم يا زكريا السلام. نعم يا مولانا. الله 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 عليه وعلى سيدنا محمد افضل الصلاه وازكى السلام. عليه وعلى سيدنا محمد افضل الصلاه وازكى السلام. نعم يا زكريا يا نعم صل على سيدنا النبي. صدق الله العظيم. صل على سيدنا النبي. صل على سيدنا النبي.
يا زكريا عليه وعلى سيدنا محمد أفضل الصلاة وأزكى السلام. نبشرك بغلام اسمه يحيى. نعم عليه وعلى سيدنا محمد أفضل الصلاة وأزكى السلام وبركاته. عاطف غير السؤال يا رب يا وهاب. نعم. عليك الله يقويك يا رب. قال رب أنى يكون لي غلام. نعم يا سيدنا. نعم. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من العليا. عليك يا مش محمد. يفتح عليك ربنا. يفتح عليك. يفتح عليك. هيفتح عليك. نعم يا سيدنا. نعم. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. اللهم صل على حضرة النبي يا محمد. الله يفتح عليك. يفتح عليك يا سيدنا. قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية الله. الله يفتح عليك يا سيدنا. فخرج على قومه من المحراب فخرج على قومه من المحراب الله أكبر. فخرج على قومه من المحراب الله أكبر. فخرج على قومه من المحراب فأوحى اللهم صل على سيدنا النبي. الله يفتح عليك. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. نعم يا سيدنا نعم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة
وحنانا من لدنا وزكاة تعليق. اللهم صل على سيدنا النبي. يفتح عليك يا حبيبي، يفتح عليك يا مشاكل. صلى على حضرة النبي. من الآيات الثلاث الخواتيم لسورة الكهف. وما أدراك ما سورة الكهف؟ استحدث عنها نبينا الكريم فقال: من اعتاد قراءة سورة الكهف ليلة الجمعة عصم من فتنة المسيح الدجال. وقال: من اعتاد قراءة سورة الكهف يوم الجمعة غفر الله له إلى الجمعة التي بعدها ويزيد. فهي من الخمس الحواميد تبدأ بحمد الله تعالى، وبها نزل ربنا في القرآن 4 من القصص القرآني تثبت عظمة الله عز وجل. وتبدأ السورة الكريمة بالحديث عن القرآن وتنتهي بالحديث عن عظمة القرآن. ثم انتقل شيخنا إلى سورة مريم المكية والتي تبلغ من الآيات 98 آية تتحدث عن عظمة الله في خلقه. حدثنا رب العالمين فيها عن كيفية خلقه بسيدنا عيسى عليه السلام. أيها الأخوة الكرام، لقد تلا علينا صاحب الفضل الكبير والإتقان الجدير وله بالإذاعة مكان كبير شيخنا محمد فاروق أبو الخير ابن محافظة كفر الشيخ، شاكرين لفضيلته ولحضراتكم جميعا باسم أسرة قاضينا وراحلنا وشيخنا الحاج سليمان أبو سبيلة قاضي العرب. وليست قضية لديه مستحيلة، بل كان لديه في إظهار الحق 1000 حيلة وحيلة. كان حكمه مستشهدا بالقرآن وعاملا بشرائع القرآن. أشكر لكم جميعا باسم الأستاذ إمام والأستاذ أشرف والأستاذ أيمن والأستاذ عمر والأستاذ أحمد أثناء الراحل الكريم الحاج سليمان أبو سبيلة. أشكر أيضا لصاحب الفراشة الكبرى والإنارة الذهبية أولاد زيدان بعرب الطويلة. أشكر أيضا للهندسة الإذاعية حاج محمد
محمد الخولي واولاده بالعوازة الشرقية.